قاری عباس هاشمی صاحب. السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. الله. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. الله. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم. ما شاء الله. وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. ما شاء الله. الله. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. الله. لا يسمعون حسيسها الله. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. الله. لا يحزنهم الفزع الأكبر سبحان الله. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا
ما شاء الله. أحسن. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب. اللهم بارك لنا فيه. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا. اللهم بارك لنا فيه. أحسن. وعدا علينا. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا. ما شاء الله. وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ما شاء الله. ما شاء الله. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. ما شاء الله. سبحان الله. سبحان الله. إن في هذا لبلاغا. إن في هذا لبلاغا لقوم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. اللهم بارك لنا فيه. إن في هذا لبلاغا لقوم
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما شاء الله. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. سبحان الله. فهل أنتم مسلمون؟ وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. سبحان الله. سبحان الله. أحسن. فهل أنتم مسلمون؟ الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ. سبحان الله. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. سبحان الله. اقرأ وربك الأكرم. سبحان الله. الذي علم بالقلم. الله. علم الإنسان ما لم يعلم. سبحان الله. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. الله. اللهم بارك لنا فيه. كلا إن الإنسان ليطغى. سبحان الله. أن رآه استغنى. الله. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. الله. إن
سبحان اللہ. صدق الله العظيم. صدق اللہ العظیم. ما شاء اللہ. بہت عمدہ.